الميلود. كي داير الحاج؟ كي راك داير؟ رانا غاية. وين راه نعنوع؟ شافك، راه داير، راه داير، راه هنا داير. راه جاي، شافني ملي جاي. يا ودي الحق retard اليوم ابن عمي الحاج، من شق صابني قريب نخدم انايا وانا ياه. صابني قريب نكمل، صابني قريب نفطر. ما جاش بكري ولا كيف؟ يا ودي لا، شدوا هذاك شنبو وهم قعدوا في الطريق. نعنوع راح عند شنبو؟ واه، لا لا، تلقاو في الطريقه. قال لي انا جيت قدامه وخليتهم يهضروا جمعين، ما يهضروا ولا ما على باليش كان يهضر مع حد. لا. لا، ما كان والو. هو يجي خدمته ديرته، هو شنبو شده عنده خاطي، هو خاطي. ها خويا، ما نعرف الحد، انا جيت وكنت نخدم. عاود ثاني كي دروك راه با يولي يخلي الخدمة ويروح يقعد يجمع لي مع شنبو. الخدمة هو يهدر له غير. ها خطره بلاله، خطره شنبو، خطره هذا، دوك غير اللي يسيبه يلصق فيه. يهضروا على الامور تاع البحيرة وصاي باينة الحد. هاودي هذاك راه غلط فيه. ها. ان شاء الله لا راه غلط فيه هذاك. اروح اروح. ها هو جاي. اروح. يهضروا على الامور تاع ها اروح اصاحبي اروح. عمك الطيرة بالخفه زربوطه. ها انت اللي راك حاجة راه وراه. ان شاء الله انت اللي راك يا ودي طيب يهضر ماشي هو. بزاف، انا نعرفه، هو يهضر بزاف هذاك. شكون؟ شنبو قال لي خلينا من هو هذاك. هاو كيخليك منه، هو قال لي من اللي جا، قال لي من الصباح، قال لي هو وياه مجمعين الضحك الهضرة الجمايع. لا، قعدت معايا ربي 10 دقائق اودي، مش 5 دقائق اودي، كينا فايتين. هاو ديك 5 دقائق نعم. كنت فايت على البحيرة تاعو الحاج، الكنان تاعو. صح. كان داير الخدامة فما من شافني. واه قلت لي راه داير جوج خدامه ثم. جا نعنوع. هو. واه رحت عنده، قلت له راك داير غاية، خمست معاه وكا، قال لي تقهوى معنا. صاي بعدا بدا يحك في روحه لهنا. ودي هذا الحاج، انا من بكري نعرفه، يعرفني يا ولدي، انا ما يحك روحه. لا ولي من بكري تعرف. انا بونا من بكري نعرفه. ها تعرفه، غير كان يفوت من ليها وصيي. واه لا، كنت من بكري نكمل. هذاك ما كانش يجي كاع لهنا. لا لا الحاج، انا يعرفني، انا كنت نروح عنده، انا كنت نروح عنده نشوفه نعرفه، كاع يعرفني بالبكري انايا. قال لي يا ودي شا قال لي الهضرة اللي هدرها لي، على بالك باللي تولات لي هنا كاع. عليك ولا كي؟ اودي لا، قال لي قول الحاجة غير روح هو. قال لي قول الحاجة قال لي قول الحاج، قال لي قول له هذاك الواد اللي راه غير عريش ولا اخر وكاع الا تبيعوا لي، ها ان شاء الله لا كيما. هذه الجنبيه هنا. قال لي قول له ديك الجنبيه، هذاك الواد اللي راه قاعد غير عريش وذاك الاخر وكاع راكم سامحين فيه. الا ما الا ها والله، قال لي قول له الا ما عندكش ولا بيعوا لي ونخليني نخدم. هو راه يخدم، هو زعما هو خدم ودار الجنان ودار الاخر وكاع، وانت يا راه بصح هذه الهضرة هو شد هذه الهضرة كيف تقالها لي. ها هو راه حاصل. هذه الهضرة كيف راه حاصيه. بيعوا له الحاج، بيعوا له. شنو اللي نبيعوا؟ وعطينا تفتيفه وندوها. اودي اسكت. لا ما تسكتش المش. اسكت خلينا. او ان شاء الله كي نبيع الارض ثاني. كي بيع الارض انت راك مريض من راسك. كرك الواد. يا ودي الحاجة، وحنا على نطيحوا ونوضوا. انا حجره راهي قاعدة اليامات كل ما تشربوا ما نبيعهاش، شحال نبيع لك؟ الحاج ما راهش يرقد. كي نبيع لك الارض انايا. الحاج ما راهش يرقد غير من يردها جنان. ان شاء الله احنا ماذا بينا. ها وراني نقول لك. هو لازم يقل كيما هكا كيفاه. ولا الحاج بيلعب لك. هذه هضره هذه. انا ما كيما قال لك ما لقيتش البارح، انا قاعد نخطط لها الخدمة تاعها، كي نخدمها وكي ندير لها. خدمها لي انا. انا كي قلت لها مع هضر مع شنبو ما عجبتش. لا لا، هو راه عارف على قال لك هكا. ها وان شاء الله هذيك، انا نقول لك هذيك هو كاين هو وخوه. خوه مشي هنا. قدرت خوه انا عند ربي، انا هذاك، انا هو هذاك من البكري من اللي وليت نخدم ولا اخر هكا خاطي انا. حاسدك. ها ما دبر راسه، انا يحسد روحه. واحدة منهم هي ما. لا لا، استغفر الله ربي راه شاهد. ان شاء الله انا ما والو، نبغي نروح للناس كما نبغي نروح. قلت له زعما، قلت له ما ودي هذيك راهي قاعدة هكا والواد دايها وراهي غابه وكاع العريش وكاع بيعوها لي. سبحان الله، ذوك كانت غير صالح. قلت له زعما الا تبيعوها لي، قال لي خوه واه. قال له، قلت له قول لخوك، قال له هيا مين، قال له ها لقاني جا عندي، قال لك شاط الهضرة وكيف نبيع ارض ابويا ومن. قلت له لا، ما قلتلكش بيع ارض ابويا، انا عند ربي قلت لك ما بغيتش بنيه، رانا ملاح مع بعضينا بعض. قال لك لا، انت في حدك وانا في حدي يا خويا. قلت له صح، انت راه عندك حد وانا عندي. دراهمك وذيك. هاودي هذه راك غلط وين تاول، هذه راك غلط وين تو. اودي والله بصح. يا زعما هو قال لك اودي باللي زعما قول للحاجة ودي لا تبيع عندي. سما قاعد تغيضات وتا قالها لك باه تخدم صوالحه هو، وانت قعدت هذه واد سما خلفها لك الحاج. لا لا، ما خلف عليه ولا هو متعادلين الحاج، راكم متعادلين. لا لا، هذه هضره هذه هو زعما هو راه عارف باللي انايا اودي كي نعول على حيه نديرها. هو ان شاء الله انا كي نعول على حيه نديرها. اودي الحاج قال لك اودي انا ان شاء الله، يا ان شاء الله لو كان نجيب جوج تاع البالات اللي هنا يباتوا يخرطوا فيها هنايا غير ردوها رماد. يا ولدي هذه هضره يا العريش، غير العريش غير طار به بعروقه ماشي غير. قول هاي. قول له انت بيت يا خي هذه هضره قلت انا بيت بيت عند بحر. يا بيت عند خي بحر هو إيه. بحر الناس يعاندوه. يا بحر الناس يا يعاندوه. قول له اذا لقاك قلت له نعلم اذا لقاك هو على بالي بلي يقول ويقول لك هو الحاج قلت له قول له قال لي يا ولدي البحر فيه موجه قوية. ما طيقش عنده. ما طيقش ما طيقش هذه هضره هذه. والله كلمة هذه. ياه. كلمة هذه. ها والله البحر قول له البحر قول له يضرب على روحه. احنا غير بين نهضروا صاي زعما نهضروا هضره ليش. واه. والله راه اي ما شاء الله ولدي. الله يبارك الله يزيده. راه مسطرها. الله يزيده. راه مسطرها. شوف نقول لك حاجة كون تبعدها من البعيد كيما هكا تحسب راه مراسمينها تقول راه مراسمينها. هاو مراسمينها على الورقة. هاو الشجرة هاو كيما الرمان هاو الشجرة كاين مولاها اللي سطرها. واه. تخلي بخدامه. لا الشجرة بلي كالو كاع. انا نهار اللي غرست الرمان هاني على تقول قلم الرصاص. لا عاود يا خي جوج تاع الخدامة جبتهم انايا بلي. بصح شكون اللي ولا يسطر لهم الحاج؟ هما اللي دايرين اللي كانوا دايرين الاخرين وكل شيء وكاع كيفاه. كنت انا وياك نديرو في الخيط. هما زوج وحنايا زوج ربعه والتسطيط خسبت غير واحد وخطوي وغرس وهذه ان شاء الله ثاني كي نخرجوها للاخر نضربوا لها اللي كال تاعها ونريقلوها في هذا الشهر ان شاء الله. نعرف ندير اللي كال في هذا الشهر ان شاء الله. والزيتون على بالك زيكواز زيكواز. شوف انا نوع جيب من ذاك اللي يجيب ربرب يا ولا البليده نجيبه داير صيي تاع البليده نغرسوه اليوم الغدوه ان شاء الله الصباح قول له روح اضرب دوره من يجي يجيبه داير نجيبه تاع البيدو داير. اوه جد الحاجة. ايوا داير يا ب 500 ولا شجرة نجيبه داير contre على شنابو نجيبه داير 500 ولا 600 شجرة انايا ها normal بالتليفون يجيبوها يوصلوها غير لا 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 نخدموا صوالحنا وصيع لها. انا حسن انا ماذا بيا انا نغير منه ونخدم هو يغير مني ونخدم ما يحسدني ما نحسد. ما تقعدش كيما كسر. ايوا دروك هو خدم ارض وانا نسيب ارضي هكا قاعدة نعاندي نروح نخدمها ولا الميلود. ايوا نريقلوها ان شاء الله بربي. نروحوا نجيبوا الكاميو تاع الشجرة. ما تنساش غير غدوه ان شاء الله الموتير يكون هنا. اودي خلينا من الموتير. هاو شاو قهوة القهوة نغرفتو commandé برك في هذا الشهر. صي قلت لنا بال pâtisserie الحاج يا ودي غير commandé برك. صي بال pâtisserie ولا بالميرفاي ولا كيما تحب. صي غدوه نبداو ان شاء الله بربي. والفطور راك عارف الحاج. ها ايوا هذه تاع الكارانتيكا يا ودي خاطيك خاطيك صي خاطيك خاطيك. هيا نطلعوا تطلعوا دروك. يا هيا روحوا وانا مازال روحوا روح روح اضربوا دوره روحوا روح.